صباح النور، مساء الخير، تنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. هاد النهار هذا مشينا لكان، مدينة المهرجانات. هي معروفة بهذاك المهرجان Festival de Cannes، ونيت جينا معاه، جينا في الوقيته فاش مشينا حنايا كان بادي هذاك المهرجان. كانت الدنيا عامره، الاجواء كانت زوينه. واخا كانوا سادين، فيما مشيتي كانوا دايرين les barrières وداكشي. المهم دازت زوينه، دوزنا النهار، مشينا في الصباح ما رجعنا حتى الليل، حيت هي قريبه لهذيك غراس فين حنايا فين زعما فين كرينا l'appartement. قريبه لكان، تقريبا تكون شي 30 40 minutes، يمكن تكون فحال هكذا ما بيناتهم، على ما بقيت عاقلة فحال هكذا. المهم صافي، هنايا كانوا الناس مازال باقي ما زعما ما تجمعوش الناس بزاف، ومازال نيت ما باقي ما كانوا كيجيو المشاهير والممثلين داك التخربيق. المهم انا ما عنديش مع نبقى واقفة بحال هكذا، كان زعما نبقى واقفة مده كنشوف شويه، صافي نوقف نشوف شنو كاين ونزيد في حالي، زعما ما نبقاش واقفة النهار كامل ولا غير ساعة وساعتين نبقى واقفه، لا. المهم صورت شويه، درنا شوية تما كاينه، مشينا حدا فين كيطلعوا المشاهير، صورت تما شي لقطات. صافي بقينا هنايا واقفين هنايا في هاد الجهة هادي، بقيت كنصور شويه. صافي من بعد مشينا لل centre-ville، درنا فيها شويه، بقينا كندورو عاوتاني شوية هكذا بالطوموبيل. المهم الاجواء بالليل كانت حسن. المهم عجبتني الاجواء بالليل، كانت زوينه، واخا ما صورتش هكذا des vidéos. صافي ملي بغينا نتغداو مشينا ل Cagnes-sur-Mer، هي واحد la ville صغيرة قريبه لكان. مشينا لتما تغدينا، مشينا لواحد المول عندهم تما زوين، بقينا لقينا فيه بيتايا وتغدينا تما عندهم، وعاد رجعنا عاوتاني لكان. تسالينا شوية بعدا في هذيك la ville ورجعنا لكان بالليل، دوزنا فيها شوية ديال الوقت، عاد رجعنا في حالنا. Mr. Fuzzy.